متحمسين على الألعاب. ها يلا تعالوا تعالوا. خلينا نقص طول تومي أول. تومي وقف، تومي طوله 100. فصولي تعالي نشوف طولك أنت كم. تعال تعال أوقف. ياه فصولي طوله 120، بس فصولي غشاش. أوقف 2، فصولي طوله 110. تومي ما تشتغل دي، ما تشتغل. ما تشتغل. يلا يلا امشي لهذه، امشي لهذه اللعبة. يلا امشي لهذه. يلا فصولي البطل دخل. يلا تومي عبادي. لا استنى فيصل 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 غلط عليك، لازم نعطيهم بطاقة. لا يا ماما لازم الموظفة تسويها. عبودي راقي هنا. تومي جلس يبكي ما يبغى يدخل. فصولي ركب اللعبة وعبادي يبكي عيا. تومي روح. يا شطور يا بطل. يلا بس نخلص، خلينا نلعب بعدين نروح، okay؟ يلا تعالوا. يركبون لعبة السفينة. ايوه فصولي اسمع اسمع، لازم تطلق داخل الفتحة دي، خلاص؟ واو يا فصولي يا سلام. okay تمام، هم قاعدين يبكون. تعال تعالوا يلا تعالوا. فصولي لازم تطلق على الخفاش. ايوه يا فصولي شكلك بتربح اوراق كثيرة. كم خفاش قتلت يا فيصل؟ خلصت؟ أشوف كم طلع لك أوراق يا فصولي. time over خلاص. وين كم طلع لك أوراق؟ ولا شيء؟ ولا شيء؟ شوف يا فيصل، شوف شوف فيصل، شوف. wow يا سلام يا فصولي. عطني نفسي أجرب هذه الأشياء بس أخاف انها ما تضبط معنا. خلونا نجرب. يلا يلا ابعد شوي ماما، خلونا نجرب. يلا. Oh my God، خليني انا اجرب، انا please. زين، شغلي حقتي، شغلي حقتي، شغلي حقتي. دقيقة فيصل، دقيقة. أعطيني البطاقة. ربحنا واحدة. شغلي أنا ما الخضرة حقت فيصل، الخضرة الفصولي. امسكي. حبيبي. تبغى هذه حلوة، هذه ايش تبغى فيها؟ امسك، شاطر. الله، نطلع واحدة زرقاء العبادي. الحمراء حقت تسوي. خلاص، خله مرة ثانية. فصولي بعد، خليني يطلع العبادي واحدة بعد، شيء بعد. ابعد شوي، ابعد عني خالد. لا تضغطون شيء امان، لا تضغطون شيء، لا تضغط شيء، لا تضغط شيء، لا تضغط شيء. بعد شوي، بعد. خلاص. بعد شوي، بعد شوي. مرة ثانية. Okay، طلعنا واحد ثالث. الله يا عبادي. يلا، شفت اقول لك خربانة، خربانة يا عبد يا تومي. يلا خلاص، طلعناكم كلكم. يلا يلا تومي، تبغى تروح بقالة؟ خلاص اخذنا، يلا امشي بقالة، بقالة، يلا يلا بقالة.